عسلامة. في الفيديو اللي قبل هذي دونك شفنا كيفاه الاكزامبل سامبل وتيبيك في زامارين فورمز، كيف نصنع ان نوفو بروجي موبايل اب اللي يخدم لي على الويندوز فون والاندرويد كيف على الاي او اس. دونك شفنا كيفاه يلافيش السامبل ميساج هذا ويلكم تو زامارين فورمز. دونك احنا نحبو نزيدو لهنا دي زيليمون اخرين. دونك في بلاصة ما هنا جوست يافيشي ستو لابيل، دونك نحب نزيد ان شان تكست اللي يكتب فيه النون وتحته دونك ان بوتون. البوتون هذايا وقت ما يكليكي عليه يافيشيلو هلو بليس الاسم اللي هو كتبه في الشان تكست. دونك باش نجمو نخدمو الانترفاس هذه، دونك باش نجيو لهنا للاب .cs اللي هي دونك فيها الكود كومان، الكود اللي باش يخدم في الاندرويد وفي الاي او اس وفي الويندوز فون. دونك الاب .cs هذه بار ديفو دونك فيها الكود هذايا main page equal new content page. دونك الكود هذايا باش نحيه، وفي بلاصتو دونك باش نزيد كود اخر اللي باش نحط فيه دونك لي تروا كنترول اللي عندي. دونك كنترول دونك باش نحط الشون تكست. الشون تكست في الزامارين فورمز اسمه entry. دونك باش نصنع entry equal new entry. الكنترول الثاني اللي باش نزيده هو الباتن، البوتون equal new button. كيف باش نزيد ان لابيل. اللابيل اللي باش نافيشي فيه دونك الكونكاتيناسيون تاع هلو بلس التكست اللي باش نكتبه في الانتري. دونك توا الباتن باش نكتب فيها فور اكزامبل التكست اللي باش نكتبه على البوتون. دونك باش يكون say hello. كيف الباتن دونك وقت ما نكليكي على البوتون دونك لازمني نصنع ايفنت اسمه كليكد. الايفنت كليكد هذايا دونك بلس ايجال نخدم لي زيكسبرسيون لامدا اللي هما دونك فيهم الايفنت deux arguments دونك اللي هما ال لا plutôt الobject والايفنت args. دونك باش نخدم اكسبرسيون لامدا. دونك وقت ما نكليكي على البوتون شنو نحبو يصير؟ دونك نحب اللابيل التكست اللي مكتوب في اللابيل دونك بوان تكست تولي ايجال hello كونكاتيناسيون مع التكست اللي باش نكتبه في وسط الانتري. دونك entry بوان تكست. فوالا دونك تو سامبلومون سي سا. باهي توا لي تروا كنترول هذوما دونك توا لازمني نحطهم في وسط الانترفاس. دونك باش نحطهم في وسط الانترفاس دونك باش نحطهم في وسط الكونتنت بيج، في وسط الباج نتاع الباج نتاع الابليكاسيون نتاعي. دونك باش نصنع اون باج اللي باش نحط فيها لي تروا كنترول هذوما يلقى نيو كونتنت بيج. في وسط الكونتنت بيج هذيا دونك باش نافيشي لي تروا زيليمون. دونك باش نافيشيهم دونك في الكونتنت نتاع الباج قال نيو ستاك لاي اوت. ستاك لاي اوت هذه دونك كيف الجريد دونك نجم نحط فيها بليزيور اليمون، خاطر اذا كان عندي لهنا بليزيور اليمون منجمش نحطهم ديريكتومون في الباج. لازم فما ان كونتينير اللي كيفا كونتينير كيفا معناتها اللي باش هو نحط في وسطو لي تروا زيليمون هذوما. كسوا نجم نحطهم في جريد، مي في الجريد اللي هنا ماهوش باش يكونوا منظمين لي زيليمون باش يكونوا فوق بعضهم. دونك لازمني انا نديبلاسيهم، والا نجم نحطهم في ستاك لاي اوت. الحاجه سبيسيال في ستاك لاي اوت انه لي زيليمون هذوما ينجم يحطهم تحت بعضهم بلا غير ما يكون فما بار اكزامبل البوتون فوق اللابيل بار اكزامبل. دونك في وسط الستاك لاي اوت هذيا دونك باش نجي نحط الانتري بليتو
كيفاش نحطهم؟ دونك فما عنده children equal في وسط children نحط لي زيليمون نحب نزيدهم اللي هما الانتري والباتن واللابيل. فوالا دونك بعد ما زدت دونك فوالا صنعت الباج متاعي. توا باش نقول الابليكاسيون متاعي راهو هذه الباج، هذه هي نحبها الباج برينسيبال عندي. دونك main page equal page tout simplement. فوالا دونك هذايا الكود اللي عندي توا في الابليكاسيون هذه. فوالا دونك توا جي في اكزيكيتي باش نشوف. دونك الكود هذا يخدم على لي دو بلاتفورم ويندوز فون واندرويد. فوالا دونك على ويندوز فون وعلى الاندرويد. دونك لهنا عندي لي شون تكست نجم نكتب فيه حسام say hello حسام. على ويندوز فون حسام الكلافيي كويرتي say hello. فوالا hello حسام.